يعطيكم العافية شباب بنات، معكم معتصم برقاوي من قناة برقاوي Gaming. اليوم راح نجيب ال Rotten Spirit Ashes، اللي هو هذا الكلب اللي بس يجي يموت بيسمم عدوه. فاحنا حاليا هون بمنطقة اسمها Sealen Understair. اذا بدك تيجيها مش فاتحها بعدك، بدك تكون هون gate front، بدك تطلع من gate front يا مدير، هيك تيجي هيك هيك، تضلك ماشي هيك كبير، هيك هيك هيك، تنزل من هون تروح هيك. فخلينا نروح نجيبها حاليا، هي هون قريبة.